تقعد ساكتك دي كتير؟ من ساعة ما جيت ما اتكلمتيش ولا كلمة. مالك يا سارة؟ مفيش. لا فيه، وهتتكلمي دلوقتي. ظهر إن القعدة هنا عجبتك قوي. طبعاً عجبتني. بذمتك هتلاقي شوية الهوا دول في بلدكم؟ أنا ما بتكلمش عن الجو، أنت فاهم قصدي كويس. أنا خبر إن أنت ما بتتكلميش عن الجو. بس أنا معوز صرت في الحديث الماسخ ده. بقى حبي وغيرتي عليك كلام ماسخ؟ حبك وغيرتك عليا إيه بس؟ دي بنت عمتي، يعني في مجام بنت خالي، يعني في مجام بنت عمتي. عادي يعني، جربتي. اعجل يا سارة. أنا في اللي مكفيني يا بنت الناس؟ أنت اللي جابك من أساسه؟ اللي جابني إن مراتك يا فارس. فارس أنا مش هسمح إنك تضيع مني تاني. خلي عندك دم بقى يا أخي. فين فارس اللي أنا حبيته؟ أها. فارس اللي أنت حبيتيه أها. بس أنا قلت لك قبلك ده. هتتعبي معاي. سيبني أجرب. نفسي أريح. بس أنا عارف إن راحتي مش هتاجي طول ما أنا شايفني مكسور جوا عينيكي. اللي يكسر الواحدة بجد يا فارس إنها تحس إنها مرفوضة. مرفوضة من حبيبها وجوزها. فارس اللي حصل لنا ده حصل لنا سوا. وعمره ما هيتحل غير واحنا مع بعض. العيشة هنا واعرة قوي. وإنت هتحميني. هو أنا كويني غير إن أنا ما قدرتش أحميكي؟ بالله عليك يا سارة، خدي بعضك وامشي من هنا. أنا فيا اللي مكفيني، ما صدقت ارتاح شوية. مش همشي يا فارس. يا دي المرار الطافح. طب مرار بمرار بقى، أنا مش ماشية. خلاص يا سارة همشي أنا. إيه يا فارس انت جوعي يا فارس. نمت في المطاينة. شفت اللي ما تسمعش كلام جوزك بيحصل فيه ايه؟ اوعى بقى انا غلطان اللي انا جيت اصلا. اوعى بدل ما ادفنك واسيبك وامشي. قوم امشي. استنى رجلي. امشي. امشي. امشي طيب.